اللي هو البروبيجيشن ديلي تايم ويف فورم. إذا من هذا الشكل نقدر نعرف انه البروبيجيشن ديلي تايم الكلي ايش راح يساوي؟ راح يساوي نصف، على اعتبار اخذ الافرجنج راح اجمع البروبيجيشن فول تايم مع البروبيجيشن رايز تايم واقسمهم على 2. فاذا هو نصف التي بي اف زائد التي بي ار. خليني اعرف لك اياه. وير التي بي اف شنو قصدي بيه؟ قصدي بيه بروبيجيشن فول تايم. التي بي ار هو البروبيجيشن رايز تايم. لا تنسى التي بي اف لا يساوي التي اف، التي بي ار لا يساوي التي ار. هذني يختلفن كليا عن ذني. هذاك الفولنج تايم اللي هو شنو؟ الفترة الزمنية اللي هو البريود اوف تايم، الفترة الزمنية لتناقص او عملية الديسشارجنج، تمام؟ اللي هو تفريغ الشحنة من 90% من قيمة الفي اوتبوت إلى 10% من قيمة الفي اوتبوت. هاي كليا تختلف عن من؟ تختلف على التي بي اف. التي بي ار اللي التي ار رايزنج تايم سميناها هي الفترة الزمنية لشحن المتسع او لصعود الإشارة من 10% 10% إلى 90% من الفي اوت. فإذا هذا البروبيجيشن يختلف كليا عن الرايز تايم والفول تايم. يعني هسه احنا صار عندنا 4 تايمز. اول واحد اسميه فول تايم، ثاني واحد اسميه رايز تايم، ثالث واحد اسميه بروبيجيشن فول تايم، رابع واحد بروبيجيشن رايز تايم. كل واحد له تعريف، له قانونه الخاص. زين. هسه بالنسبه لنا احنا قلنا عرفناهن، فاذا خلينا نعرف بعض كمختصرات. هسه التي بي اف شو عرفه؟ التي بي اف شو عرفه؟ اعرفه اقول the time for الفي اوت او الاوتبوت اللي هو الزمن اللي تكون به الاوتبوت fall to 50%. إذا هذا بالضبط هو هذا الزمن. هذا هو زمن التي بي اف. هذا هو بالضبط زمن شنو؟ التي بي ار. إذا لازم هو الفترة الزمنية أو هو زمن بالحقيقة، مو فترة، هو مو بيريود، وإنما هو تايم يكون به قيمة الفولتية 50. التي بي ار ايش راح يكون عندنا؟ the time for V out الأوتبوت rise to if the input is a step change شنو قصدي بيها ستيب تشينج؟ كانت 0 وبعدين صار جام صارت 5، هذا يسموه الستيب تشينج او يونت ستيب تشينج. اذا كان عندي الانبوت الويف فورم بهالشكل، طبعا انا عندي غير ويف فورم، يجوز الانبوت تتغير ساينسويدال، هذا يختلف عن ستيب تشينج. الساينسويدال ما عندنا بروبيجيشن يصير، اوكي، يختلف عندي ترانزيت بس ما عندي بروبيجيشن. قضيه تختلف ليش؟ لان مونوتوكلي بشكل يعني بسيط هو راح يتناقص ويزايد، مو مثل هذا. تلاحظ هنا ما عندي مشكله، المشكله وين تصير؟ هنا بهاي الايج، انه خلال فتره زمنيه جدا بسيطه انتقل من الصفر وين صار؟ صار 5، فهذا يسموه ستيب تشينج او يونت ستيب تشينج. بهاي الحاله
راح يكون قيمة البروبيجيشن فول تايم تساوي لين هذا لين الاثنين للتاوين. انت جاي تعرف شنو قصدي بالتاوين هنا؟ التاوين هو ايش قلنا شنو تعريف التاوين؟ تايم كونستانت، اللي هو التايم كونستانت، واللي شو يساوي؟ يساوي لي الار ان في السي اوت. اللي هو ايش راح يساوي؟ لين الاثنين لتاو بي. ونفس الشيء تاو بي احنا معرفين شو معرفين؟ هو تايم كونستانت، واللي شو يساوي؟ يساوي للار بي في سي اوت. هسه توتال بروبيجيشن راح امسح فوق. اذا توتال بروبيجيشن تايم اذا اخر شيء راح نقول توتال بروبيجيشن ديلي تايم، اللي انا سميته تي بي. راح يساوي هذه لن الاثنين، سجلها يمك، لن الاثنين اذا تروح تحسبها بالحاسبه لن الاثنين تساوي 0.35. سيمتها كنيوميريكال 0.35، فاذا راح يكون عندي 0.35 لتاو ان زائدا تاو بي، ويساوي 0.35 في سي اوت في الار ان زائدا الار بي. اذا هذا هو التوتال بروبيجيشن تايم، وحده قياسه راح تكون سكند. اذا خلينا نسوي سمري على كل الشغلات اللي اخذناها، وشويه نسوي جدول للقوانين. هذا خلاص طلع. الفقر خلص هاي. الشيء نريد نفتحه الان، نريد نعرف شنو العلاقه بين السويتشنج، السبيد مال السويتشنج. طبعا انت تدري بس قلنا الان موسفيت والبي موسفيت اقدر اطبق عده، يعني اقدر احصل عده ابلكيشن من عنده. اهم ابلكيشن عندي هو شنو؟ هو؟ انه يشتغل سويتشنج، تمام؟ اون اوف. تريد السرعه مال هذا السويتش، يعني ايش قد اقدر، ايش قد السرعه اقدر احصل عليه انه اسوي اون اوف هذا سيم تايم. هذا يعتمد على من؟ على الريزستنس مالته. ليش؟ احنا قلنا من يشتغل الان موسفيت او البي موسفيت راح من يشتغل سويتشنج راح تظهر لنا تو فيزيكال ريزستنس اللي احنا عرفناها، الار ان والار بي. فنريد نشوف هاي الافكت على السبيد مال السويتشنج تاثر لو ما تاثر. انت شايف مرات من تطفي السويتش هذا العادي راح يصير لك سبارك، هاي الجنحه شايفها. فهسه احنا هاي الار ان والار بي بالترانزستور نفس الشيء، من يصير اون ويصير اوف هاي السرعه تولد عندي فد سبارك بداخل الترانزستور. طبعا من السويتش انا ما اهتم لهاي. ليش؟ لان هذا بلاستيك ماتيريال، الحجم مالته كبير، تمام، ما راح يتم.
بس احنا من جاي نحكي على ميمز مايكرو سكيل. هاي الجنحه اللي جاي يصير بداخل الان موسفت والبي موسفت قد تؤدي الى شنو؟ الى تلف السيليكون الماتيريال الاساسيه بالتصنيع. وبالتالي لازم اعرف ايش قد كميه السبارك اللي جاي يصير اعتمادا على الار وعلى السي. تمام؟ فهسه راح نحاول نسوي خلاصه لهذا الشيء اللي هو راح نقول switching speed. هسه خلينا نسوي اول شيء نسوي بالسويتشنج سبيد. ايش عندنا احنا؟ عندنا قلنا رايز اند، هذه اند قصدي بيها. الفول قلنا تايم. هذا قلنا التي اف شو يساوي؟ تساوي 2.2 من التاو ان. التي ار راح يساوي لي 2.2 من التاو بي. لا تنسى قلنا احنا دائما التاو ان يساوي لي سي اوت في ار ان، والتاو بي دائما يساوي لي السي اوت في شنو؟ بالار بي. زين. الشغله الثانيه اللي شرحناها هنا قلنا البروبيجيشن ديلي تايم، اللي هي الشغله الثانيه اللي راح تصير، اللي عرفتها 0.35 لتاو ان زائدا تاو بي. This is the second case او second law. وهنا عرفنا اذا تتذكر هنا الار ان ايش عرفناها؟ واحد على الامبليفيكيشن كونستانت ل في دي دي ماينس الثريشولد فولتج اوف ان. الار بي عرفناها شنو؟ واحد على الامبليفيكيشن كونستانت البي ماتيريال لفي دي دي ماينس الفي تي بي. الشيء الجديد اللي راح نعرفه هنا هو شنو هو؟ هذا البيتا شنو قيمته؟ البيتا بالحالتين طبعا بالتو كيسز راح تساوي لي الميو اللي هي فيزيكال كونستانت، راح تعطى من الفيزيكال تيبل. السي او اكس الاوكسايد كاباستنس اللي وحده قياسها فاراد على سنتيمتر تربيع او فاراد على متر تربيع، ومضروبه في الريشيو الويث على الاير. طلاب هنا انا ما خليت لك لا بي ان ولا بي بي. ليش؟ اذا تريد تحسب البيتا ان راح يكون هذا بيتا ان يساوي ميو ان سي او اكس ان دبليو ان لال ان، يعني كل شيء يصير ريفرنس لي. اذا اريد احسب البي راح يصير كل شيء للبي. هسه هذا يمثل لي الويث مال الجيت، هذا يمثل لي الطول مال الجيت. لا تنسى مو الاوكسايد. من اريد اقول الاوكسايد او دي اوكسايد لاير لازم هذا الدبليو شو اسوي؟ اسوي سمول لتر. بس من جاي اقول كل الجيت او ذا هول شانل فهذا شو كتبه؟ كابيتال لتر. فهذا هسه كاتبه كابيتال لتر. اوكي؟ هذه هسه وحده قياسها فاراد على متر تربيع او مرات فاراد على سنتيمتر تربيع. لازم تعرفها. زين. بعد الشيء الاخير اللي عندنا تتذكر احنا ايش عرفنا؟ عرفنا السي اوت ايش تساوي؟ تساوي سي دي ان اللي هي الدرين ان موسفيت كاباستنس زائدا السي دي بي اللي هو الدرين بي موسفيت كاباستنس زائدا السي لود اللي هو اللود كاباستنس. وقلنا اللود كاباستنس بالمينيمم ريكوايرمنت لازم تكون 3 اضعاف من السي دي ان زائدا السي دي بي. هذا هو الكونديشن اللي يخلي لي الاوتبوت مالتي ما يكون لود عليه من على الانفرتر سيركت. هاي اخذناها. اذا هنا ان جنرال من هذين المعادلات ان جنرال نقدر نقول
انه التاو ان زائد التاو بي proportional directly لمن؟ للديلي. يعني الديلي هو جاي من الكونستانت تايمز، ومن عنده نقدر نقول انه التاو ان زائد التاو بي راح يساوي لي الاوت كاباسيتنس مضروبه في الار ان زائد الار بي. لاحظوا وياي وين وصلت؟ الديلي اكو ريليشن شيب بين الريزيستنس والديلي اللي جاي يصير عندي. اذا اخذنا الار ان اخذنا الار بي جمعناهن قانونين موجودات، سوينا شويه مانيبيوليشن للايكويشن، راح احصل المعادله التاليه انه ار ان زائد الار بي قانونين موجودات، نوحد المقامات وشويه نسوي اختصارات، راح يصير عندي في دي دي اللي هي درين تو درين فولتج ماينس الثريشولد فولتج على في عفوا البيتا ان زائد البيتا بي بي عفوا بيتا بي في بيتا ان زين. هسه بدنا نبكي على شغله هنا بهذا القانون. شو اعتبرنا؟ وي اسيوم انه الفي ثريشولد للبي يساوي للفي ثريشولد للان ويساوي في ثريشولد. اذا سوينا الثريشولد فولتج للبي موسفت والان موسفت، فلذلك تلاحظ ظهرت لي بس في تي. زين، راح اسوي ايضا شنو؟ راح اسوي اختصار ثاني. الاختصار الثاني ايش راح اقول؟ راح اقول الامبليفيكيشن كونستانت فور ان موسفيت يساوي الامبليفيكيشن كونستانت فور البي موسفيت ويساوي بيتا. اذا حطينا هنا راح يصير عندي 2 بيتا، وهنا راح يصير عندي بيتا تربيع. اقدر اختصر، اسوي شويه اختصار. ايش راح احصل؟ الفوق كمان اذا راح احصل انه الار ان زائد الار بي راح يساوي 2 على بيتا ل في دي دي ماينس الثريشولد فولتج. إذا شلت قيمة البيتا وعوضت هذا المقدار الميو سي او اكس دبليو ال، ايش راح احصل؟ راح احصل انه الار ان زائد الار بي ايش راح يساوي لي؟ راح يساوي لي 2 ال اللي هو اللينث اوف شانل او اللينث اوف جيت على الميو اوكسايد كاباسيتنس ل في دي دي ماينس في تي. لاحظوا وياي وين رجعنا انه نريد نربط الريليشن بين البي موسفيت ريزيستنس زائد الان موسفيت ريزيستنس مع الدايمنشن اللي هو طبعا هنا عندنا دبليو نسينا نكتبها، وهذا هو اللي يهمني، لان انا بالاخير بدي اعرف انه بالفابريكيشن مال الاي سي شنو علاقه الدايليشن مع الريزيستنس.
بالمناسبة هاي المعادلة احنا فرضنا انه طول الان جيت يساوي طول البي ويساوي ال، وفرضنا انه الويدث مال الان موسفيت يساوي البي موسفيت ويساوي دبليو. هسه الشغله الاخيره اللي يريدها من هالمعادله انه اذا كانت الميو ان لا تساوي الميو بي، فلذلك راح نطلع الاكوفلنت مالتها راح نعتبر انه هن على التوازي، وبالتالي راح نقول الميو تساوي حاصل ضربهم اللي هي الميو ان الميو بي على مجموعها. فهذا الشرط هسه هذا اذا كانت عندنا الميو ان تساوي الميو بي تساوي الميو، اذا اختلف هذا الشرط فالمعادله يعني اذا بقى اللينث متساوي الويدث متساوي لكن الميو مختلفه، فلازم اكتب المعادله بالشكل التالي. راح يصير عندي الار ان زائد الار بي تساوي 2 ال، هذا الميو راح اكتبه ميو ان في ميو بي، وهذا المقدار الجوي راح يصير فوق ميو ان زائد ميو بي في الاوكسايد كاباسيتنس الدبليو اللي هو الويدث زائد الفي دي دي ماينس الثريشولد فولتج. إذا من هنا ايش راح نستنتج؟ اللي يهمنا انه اذا ال قللناه ايش راح يصير بالريزستنس؟ وهذا اللي اريده تمام؟ اذا اول فاكتور دائما ال اللي هو length of gate decrease increase، فبهاي الحالة ال Rn زائد ال Rp as well as decrease، وهذا يهمني. لكن عندي مشكلة لأن اللينث مال الجيت جاي أقللها، جاي يصير عندي أنا جاي أشتغل بالمايكرو سكيل، من أريد أصغر يعني الدايمنشن مالتي جاي يصير كلش تمام. هذه إذا بيها كونسترينتس، إذا عملية تغيير الاير شوي بيها كونسترينتس. خلينا نشوف الحالة الثانية شنو هي. إذا هذا الدبليو اللي هو الويدث زيدناه، ايش راح يصير عندي؟ الار ان الار بي ايش بيها؟ إذا الار ان الار بي راح تقل decrease، ويدكريز ذا width decrease ار ان ار بي. هذا الكيس الثانية جدا مفيدة لي. ليش؟ عكس الكيس الأولى. الكيس الأولى هم قلت، لكن الامبلمنتيشن مالتها عملية تنفيذها بالفابريكيشن صعبة. أنا جاي أشتغل بالمايكرو سكيل وأجي أضغطها بعد أكثر، مو تمام؟ تنفيذها صعب. بس الحالة الثانية لا، بالعكس أقدر أنفذها مباشرة. ليش؟ أنا جاي أزيد الويدث
وبالتالي انا جاي اشتغل بالمايكرو سكيل، جاي اعطيه بعد دين، فما عنده مشكله. بعد بالخيارين هذا دايمنشن هذا دايمنشن، عندي خيار ثالث مو دايمنشنز اللي هو ما ياثر على الفابريكيشن بروسيس مالتي من المعادله. الاوكسايد هذا ما اقدر اتلاعب به، هذا اني يعتمد على اكسبتر والدوريشن اوتومز، شويه فيزيكال بروبرتيز شويه صعبه انه اتحكم بيها، هذا اني انكنترولبل ما اقدر اسيطر عليها، تمام؟ هذا هم ما اقدر اسيطر عليه بسهوله. بعد عندي ثريشولد فولتج ما اقدر اسيطر عليه، هذا فيزيكال كوانتيتي. منو بقى عندي؟ الفي دي دي شلون اتحكم بيه انا؟ بالبدايه انا اقدر اخلي الفي دي 10 12 حسب الستراكشر مالته، مو؟ فاذا اسهل تشويسز الي انه الحاله الثالثه اذا الفي درين تو درين سويت لها انكريزنج زعدتها، ايش راح يصير بالار ان زائد الار بي؟ زين، اذا راح يكون الار ان زائد الار بي راح يصير ديكريزد. زين، مو اسهل حاله من ضمن الثلاث حالات انه اسيطر على قيمه الار ان والار بي عن طريق الفي دي دي؟ زين، السؤال انه دائما اذا صعد هاي الفي دي دي دائما هاي راح تتغير؟ علاقه خطيه؟ يعني خو بسوي الفي دي دي 50 فولت وبالتالي الار ان زائد الار بي اولموست زيرو راح يصير. هذا صحيح؟ لا، شنو الصحيح؟ احنا جاي نقول انه اذا صعدنا الفي دي دي الار ان زائد الار بي ايش بيها؟ شنو قصدك يا محمد؟ فيزيكلي احنا جاي نحكي شنو الرينج؟ نعم، شنو الرينج؟ جاي يصير بعدين شو يصير؟ ساتوريشن ماخذين ساتوريشن كاركترستكس، هذا هو مو لينير، هذا مو بيور لينير، يسموه ساتوريشن. يعني شنو؟ هذه الساتوريشن عندي انه هذه هي الفي دي دي، وهنا جاي يصير عندي الار ان زائد الار بي، فضمن رينج معين كل ما تزداد المفروض تقل لينير ريليشن شيب. بعد مرور وقت معين او فاليو معينه، الذو انه الفي دي دي جاي تزداد لكن الار ان والار بي ايش بيها؟ تصير ساتوريشن، ما اقدر اقللها. فاذا هو مو بيور لينير، يشتغل ضمن فتره زمنيه معينه لينير، كل ما يزداد هذا يقل. لكن بعد نقطه معينه حتى لو زيد الفي دي دي الار ان زائد الار بي ايش بيها؟ تثبت. وبالتالي انا من جاي ازيد الباور، هذا زين لو مو زين؟ زين ازيد الباور؟ يعني انا جاي اشتغل روبوتيك والباتري مالتي 12 فولت يكفيني يوم، بعدين قررت انه اغير اسوي 24 فولت، الباتري ايش قد يوفر لي؟ راح يوفر لي بس يوم واحد. فاذا دائما احنا نريد نشتغل كونزرفتيف انرجي او يسموه انرجي هارفستنج، اللي هو شنو هو؟ اريد اصرف طاقه بس بنفس الوقت اريد الطاقه ترجع لي. تمام؟ حتى انا ابقى محافظ عليها. سؤال؟ استفسار؟